كتضحكني، كتضحكني مرة تقول شي cadeau تسيب عليك. انا خاطيك عليا، والله احسن cadeau عني في الدنيا هذه هي العائلة اللي انا في وسط منها واللي دايرين بيا، لا يخطي عليا لا من صغيرهم ولا من كبيرهم. السلام عليكم يا اغلى متابعين ديالنا، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما ينقصكم خير ان شاء الله. عواشركم مبروك، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة واش كتمناو ان شاء الله يا ربي يا الحبيب. ونهار كبير هذا عندنا يا متابعين، وبغينا نشاركوه معكم واحد الحاجة اللي غتفرحنا وغتفرحكم وغتفرح الحباب كاملين وغتفرح اختي نورا اللي صراحة الله اي حاجة كنبغيو نعملوها او لا اي حاجة عملناها كترد له بال الكبيرة والصغيرة اللي يخطيكم علينا، والله يجازيكم بالخير. صراحة الله تنقول لكم متابعين، بزاف د الحاجات كيكونوا في الخفاء وبزاف د الحاجات كنعملوهم مع بعضياتنا في الخفاء، ما كيكونش كلشي في التصوير وكلشي في الكاميرا. نورا راه عندنا بحال الاميرة ديال الدار هذه، صراحة الله هي اليد اليمنى، لا هي ولا العريسات كاملين صراحة. ولكن نورا شحال نقول لك خاصة. خاصة. علاش؟ حيت اول حاجة نورا ربيتها بحال بنتي. انا قلت لكم من تزوجت انا بسالم نورا كانت عندها 9 سنين، يعني تزوجت انا وجبرت نورا باقا صغيرة قد رايا، جبرتها قد رايا قد هيدا، يعني جبرتها يعني بحال ربيتها على يدي. الصيفية كانت كتجي تجوزها معايا كاملة، congé ديال سالم كنت كنمشي نجوزو في الرباط كامل، يعني سبحان الله العظيم. وكانت واحد الحنونه واحد الحلاوة كانت سبحان الله، وكنت انا مقطره لا من عينه سبحان الله العظيم، وهي كذلك. يعني نورا سبحان الله العظيم يعني كنحسبها بحال اختي اللي ما ولدتليش يما الصراحة والله العظيم، زعما ما شاء الله عليها، الله يحفظها والله يرحم اللي رباها الصراحة. نزل على الجرح يبرى قسما بالله العلي العظيم. وانتم ما شاء الله عليكم، يعني لمستوا ديك الطيبوبه ديال نورا ولمستوا ديك عرفوها سبحان الله العظيم، اي حاجة ديالها وما شاء الله على النفس ديالها، نفس حره كتبغي زعما الصراحة الله ترضي الكبير والصغير. وحتى حنايا الحمد لله ماشي غنشكروا راسنا، الحمد لله يا ربي داكشي متبادل، اللهم لك الحمد يا ربي يا الحبيب. هي كتحبنا وحنا كنحبوها، وهي شي كيقول لك شي كيكمل شي، كمال لله وربي الحبيب اللي الحمد لله يعني الكامل كيرجع له سبحانه وتعالى. واليوم متابعين ديالنا صراحة الله يعني لفتونا النظر ديالكم بالتعاليق ديالكم، الله يجازيكم بالخير الله يكبر بكم، ووريتونا الكم الهائل اللي كيحمق على نورا، ونورا تستاهل الحب ديالكم وتستاهل التشجيع ديالكم وتستاهل اي حاجة منكم مزيونه. انسانه طيبة وانسانه غزاله وانسانه خلوقه صراحة الله، والاخلاق العالية ما شاء الله عليها، الله يحفظها يا ربي يا الحبيب. وعمري ما شفت منا العيب، هذه راه 20 عام وانا مزوجه بالاخ ديالها، عمري ما شفت منا العيب. وحتى انا كذلك كنعمل اكثر من جهدي وكنحسبها، اقسم بالله لا كانت عندي اختي وقيله ما كانتش عتكون في الطيبوبه ديالها وفي هذه ديالها معاملة. نشوف عندكم نورا هي اللي طلع لا معاملة ديالها صراحة الله لا شي فاطمة في البيت. واحد هذا الفيديو هذا والله متابعين عندنا والله ما عرف حتى شي حاجة، راه جاو عندنا ال client المحل وعيطوا لها وهودت عندهم حيت كاريين تكاشط وهودت باش تعطيهم لهم. والله ما كاين هنا في الدار، وماما قبيلة كتقول لها جا اكرام عاد الفيديو قبل ما تطلع نورا، سمعت الحس والله هي وهي فاطمة في البيت مسكينه جالسة معنا. وصافي دابا جبرت الحسن وحفصة مشاو للطبيب باش يكملوا داكشي ديالو، وحنايا ان شاء الله يا ربي طاحنا واحد الفكرة غزاله في البال ديالنا وبغينا نفرحوا نورا صراحة الله. كاين جوج مفاجات، المفاجاة الاولى تعمل اليوم ان شاء الله، والمفاجاه الثانية انتظروها وتشوفوا ان شاء الله يا ربي واحد الحاجة تكون غزاله. وهو صراحة الله الحلم ديال اختي نورا خصها يعني تحققوا، دائما كتهضر لي عليه وكتهضروا عليه حتى نتوما يا متابعين. ان شاء الله يا ربي جا الوقت ديالو باذن الله، والله يسرنا الامور والله يسخر لنا وجميع المسلمين. واليوم صراحة الله هضرت مع سالم وقلت له سالم انا البارح مشيت عند الطبيبة وديت معايا ريان وهضرنا مع الطبيبة، يعني واحد المقطع ديال الفيديو حنا صورناه معكم، انا غنشاركو معكم حتى هو كان معايا خيل الحسن، يعني حتى هو صراحة شجعني اختي حفصة، يعني كاملين شجعوني وجاتني فكرة في المستوى. قلت لهم انا بغيت نفرح نورا بشي حاجة يعني اللي غتفرحها، ايوا صافي عطاوني واحد الفكرة اللي صراحة ملي قلت نسالم قال لي فكرة واعرة والله العظيم. الحلم دياله هو صراحة الله رايان يعدل السنينات ديالو، بالا معاه بزاف، بالا كامل معاه. كتقول لها اكرام عاد تجي، اسمح لي نقطعك، هو déjà كان متبعين حنا عند واحد الطبيب هذه المدة ديال النهار اللي كان وقع لي المشكل. انا كنشارك مع المتابعين كلشي، يعني شافوه شافوه من العملية مسكين على سنانو. الاشكال اللي كان هو انه كان عنده الوقت يعني حتى يدخل المدرسة، يعني تقريبا حتى الاخر ديال 9 يكون هو دخول المدرسة وكذا وهذه. وقبل معنا انه خصو قبل ما يدخل المدرسة يكون قاد. كتقول لك الدراري غيتلهاو بيه، غيهضروا بيه، غيضحكوا عليه. يمروا لي على هني غيتعقد وهادي وهادي. والحمد لله تيسرت الامور، وداك ال rendez-vous اللي كان عنده بعيد قربناه. هذا هو الحمد المفاجاة لله. ان شاء الله اللي نديرو لها، هي ما عارفاش، دابا ما الا بقاش عارفاش. في بالها بان حتى والله ما الاخر ديال عارفة. التسعود. البارح غادي البارح سلام ملي جيت نعم. كيما وصلت قالت لي اكرام امضره شني زعما عملتو، شني قالت لك الطبيبه؟ قلت لها اختي قالت لك الطبيبة زعما غير سمح لها تبغى تكمل مع الحسن وتسالي معاه حتى هو بعيد، فهمتي؟ اما ابنك هو هنا. قالت لي اختي اكرام انا بالي كامل مع ريان وانا خصني نتعدل وتعصبت. قلت لها شوف الخير فيما اختاره الله، واخا يدخل المدرسة هذيك السيمانة الاولى صافي ما تعمل بالك والو، السيمانة الثانية ان شاء الله يكون خير. جات هي قالت لي وصافي اكرام انا والله العظيم اختي انا كنتمنى يعدلوا قبل ما يدخل زعما للمدرسة، هذه النقطة اللي في قلبي. قلت لها صافي وانا ما خصنيش نعاود لها، وحتى الطبيبة كانت عتبرد له السنان ديالو البارح. قلت لها الله يجازيك بالخير زعما الا كان ممكن غدا تعدل له كل شيء احسن. قالت لي صافي حتى الغدا ونعدل له كل شيء، يعني عملت لي خاطري حتى هي الله يجازيها بالخير. السي ريان واش فرحان؟ وراه بساهل الصراحة واش الله. مصدوم؟ مالك جيتي بحال مصدوم؟ فرحان. الكاميرا كيكون فرحان. كيهضر فرحان بسنيونات. بزاف ولا شوية؟ فرحان شوية ولا بزاف؟ صافي هو ضحك. بزاف. وهضر مع المتابعين كاين تحية. السلام عليكم متتبعين. زيد زيد ريان. يلا زيد. زيد تينا عند المتتبعين عزيز دايما كيهضروا معاك وكيشوفوا ديك الوليد طبعا كيقولوا شكون هو هاد غتفرح الوليد. غتفرح ماماك معاك ياك؟ نبوره وتسمعي. ضروري. غتفرح ماماك. كيفاش شنو غتخيل ماما نظرك؟ كتعمل؟ ها كيفاش غتخيل ماما كتعمل؟ غتعوض. والله تتغوت في هذه حق الله، حيت الحلم ديالها. اصلا نورا ملي كتفرح كتغوت. ما عرفتش. الله يخليها دايما فرحانة يا رب. يا والله يا والله. هادشي اللي كنتسنى. نورا تساهل كل خير. والله المتتبعين كيقراوها في العينين ديال الانسان. ما شاء اي والله الله. كيما نورا عندكم عزيزه، حنا عندنا مقطره من العينين ديالنا نورا. قيسونا فينهم تقيسونا شي في نورا الصراحة الله. العظيم المتابعين وما شاء الله عليكم صراحة، وعلى التعاليق الغزالة ديالكم صراحة. التعاليق ديالكم راه كنقراوهم وراه كنعملوا بهم، راه انتم ها هو اكبر دليل هو هذا. يعني حنايا بغينا نفرحوا نورا والله العظيم. جبرت اختي حفصة وخير الحسن مشاو ومشات معاهم جنات واياد وانا وسالم، وقلت له زعما تنلبسوا علينا وهادي ونلحقوا عليهم. انا قلت لكم مشينا البارح ودابا اليوم ان شاء الله يا ربي عاد تم القضية ان شاء الله بنجاح، نتمنى الله الخير. والطبيبه ما شاء الله عليها كتشجعني وكتقول لي اكرام والله حتى تشكرني على هادشي اللي غنعمل لك، وان شاء الله نعمل لك شي حاجة اللي هي واعرة. والله هادشي اللي كنتمنى الله يسخر. تكون النتيجة مزيانه والنتيجة اللي غتفرح اختي نوره، وهذيك هي الفرحة ديالنا. المهم تبعوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا الفرحة ديال نوره ان شاء الله يا ربي. ان شاء وباقي الله. واحد المفاجاة الثانية اللي غتصدم باقي جوج نوره. اخرين ان شاء الله. جوج ياك، وحده عندك ولا عند من؟ عندنا كاملين ياك. ان شاء الله. صافي متابعين، وحده صراحة الله اللي قال لكم عليها سالم صراحة مفاجاة ديال نوره وديال وليدات هاد نوره، ماشي غير نوره بوحديتها. المهم حنايا غنشاركوا معكم كل شيء ان شاء الله، ومفاجاه اللي كنهضر لكم عليها انا هذيك خاصة بنوره ان شاء الله باذن الله. الله يشجعنا والله يوفقنا والله ييسرنا الامور لينا وجميع الله يخليكم المسلمين. مجموعين يا ودابا ربي ان شاء الله يا يا ربي غادي نمشيو عند الطبيبة ديالنا باش تشوف السي ريان توجد له وتعدل له داك الشيء. فرحانة ريان. مفاجاتكم في العشية ان شاء الله يا ربي. فرحان بزاف. ان شاء الله. مشى البارح قيالي البارح نهار كامل عند الطبيبة، ولكن وما قال ماما حتى حاجة صراحة الله. برافو عليك. عيطت له في التليفون، عيط له هضرت معاه. قال له عندك حتى هو ما شاء الله عليه هو ما كيعرفش يخبع ماشي normal. لا ما قال مأكد. لا لا ما قال مأكد. والو. لا واش رجعتي زيزون قول لنا بقيتي اللي كتهضر مور الكاميرا. متابعين شحال نقول لكم طلع النبي عليه والخمامس عليه قدام الكاميرا، ودائما انا ما بقاتش على الكاميرا في رايي ماشي بالعقل. جالس معاه صراحة الله. ايوا دابا فتح خليك فتح على فمك. السكوتي ما تقولش على شو هروري. النية بتعطلوا له سبحان الله العظيم. دابا شوف كنا حيدنا له حتى ماما هذا فين وهذا، عنده. وكان عملنا له عملية على هنايا كانوا عنده الغرازه، هي باقي هذه ديالو تما. النية باقي ما خرجوا له. وان شاء الله يا ربي. المهم رقع هادو تيخرجوا اخرين ان شاء الله. يا ربي. وعاد الطبيبة الصراحة الله شجعتنا وقالت لي نعملوا شي حاجة اللي هي واعرة، شي حاجة qualité صراحة. والله الا قالت لي كون هاني، قالت لي غيتبدل عليكم قبيلة وجلس كي قلنا شوفوني دابا وغدا ان شاء الله. البارح قالنا شوفوني دابا وغدا ان شاء الله تشوفوني في حله جديدة. نبقى نعمل لكم كيفاش ريان قلنا تعمر لك هادو تيكبروا تغطيهم لك باش تبان النتيجة ريان. باش تبان النتيجة مزيانه. هو ريان عنده حاله خاصة لانه باقي صغير وخصو تتبع، يعني تقريبا كل 6 شهور. حتى السن ديالو ماشي مزيانين. خص كل 6 شهور 7 لا شهور. السن ديالو ماشي غادي. مزيان. نعم. من دايما سبحان الله المتابعين كانوا كيشوفوا كيقولوا لها نور. لا لا حتى السن ديالو ماشي مزيان. شكون؟ صافي. ريتاج. يلا نورا ما خصنيش لا. تعرف. يلا. ان شاء الله يا ربي متابعين ديالنا خليكم معنا ان شاء الله يا ربي، ويلا سالم نمشيو ان شاء الله. الله ييسرنا الامور ويسركم آمين. ودعوا دعواتكم معنا يا اغلى متابعين اللي خطيكم علينا. شي سمعتي في هاد الفيديو ريتاج؟ أنا مفاجأة ماما. ولا سمعنا مفاجاة شنو خصنا نديرو؟ تيك توك. المفاجاة شنو هي المفاجاة؟ كنت أطلع فيها هاتري ولا. ايوا شنو اخر؟ شنو نشري ولا عمتي؟ أكيد. واليوم شنو غنمشيو نديرو اليوم؟ ريتاج باقا مبوقعه فقط من النعاس. نديرو اليوم؟ طبعا تمشي عند الطبيب. تبارك الله عليك يا بنتي، سمعتي كل شيء وعرفتي كل شيء. ريتاج عاودناك مطلوقين عمتو. شنو نمشي نديرو عند الطبيب؟ ايقل يقر يقر. تعد الراية سنان وزنات. وتينا عمتو؟ ولا انا سناني ما شاء الله عليك. ولا سنيناتك؟ عليك سنينات واعرين عمتو ديالي. دابا سمعني، ملي كنبغي نديرو شي مفاجاة شي واحد شنو كنديرو؟ مسكت ما نهضروش. عملاتها بحال قالتها بحالك، كنسكتو ما نهضروش. دابا حنا نمشيو عند الطبيب، خصك ما تقولي ماما حتى شي حاجة. هكا فمي هكا فمي. واخا عليك الشبطي دا واخا. حسن جدا ريتاج ديالي الحبيبة ديالي، تينا الزين عندي تينا اصلا ما شاء الله عليك. تبصح ولا وصيتيها بحال السر اللي قلتي لي، قلتو شي واحد ها؟ قلت انت واحد، انا لا، انا السر ديالك قلتو شي واحد. حق شي نهار نعاودوهم متابعين. علاش ما نعاودوش السر ديالك متابعين؟ علاش؟ متابعين ديالنا والحباب ديالنا والعائلة ديالنا. وهضر. لا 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 لا. هذاك السر خاص. خاص. حتى هما حبابنا واخا نقولوا لهم. ان شاء الله بلا شي نهار نقول انا في audio. وهذا هو ال audio ديالنا، هي الكاميرا ما كنشعلوه، هذاك ال message اللي كيوصل له. ان شاء الله صافي. خير ان شاء الله. قولوا لا والو. خير ان شاء الله. يلا قولوا بسلام عليكم ويلا سالم نمشيو. اللي خطيكم علينا صراحة والله كنشكركم بزاف من القلب على الكلام الطيب اللي كتقولوا فينا والكلام اللي زعما كتكبروا بينا به، الله يكبر بكم ولا لا يخطيكم. كتفكروا بينا، تفكروا في الصغير، كتفكروا في الكبير، كتشوفوا شكون اللي فرحان شكون اللي ماشي. المهم الصلاة على النبي عليكم، كتردوا بالكم ما شاء الله عليكم. يا لا يخطيكم علينا. تبارك الله على آية الحبيبة ديالي، والله العظيم لا شحال نقول لكم كندوزوا احسن الاوقات واحسن الايام. وهذا النهار هذا عندنا واحد النهار مميز، ياك اختي حفصة؟ والله والله الا عندنا واحد النهار مميز. نورا كنشكروا بالي بالي معاه والله العظيم. حسن كنشكر حتى تينا اللي طيحتي عليا هاد الفكرة، الله يجازيك سهل ويجازيك الجنة ان شاء الله. سهل والله العظيم والله زعما عقلي حار، قلت لي فرح نورا بشي هديه تكون كبيرة، لا هي ولا العريسه صراحة الله دايما السند ديالي يوقفوا معايا كيكبروا بيا، يعني السند ديالي ما شاء الله عليهم، هما سندي وانا سندهم، والحياة هي ماشية والله العظيم. وهو يطيح عليا الحسن واحد الفكرة، قال لي اكرام بغيتي المفاجاة نورا، ها هي المفاجاة اللي عجبتني والله الا شحال نقول لك الحسن، هذيك المفاجاة نورا كتحلم بها بالليل والنهار والله العظيم. زعما شنو كنتمنى الام في الدنيا تشوف وليداتها قدامها ناجحين فرحانين مزيانين، تحيد من جوعك وتعلن وليداتك كاين فعلا تفرح بها وليداتك والله العظيم. نورا انا قلت لك العقل ديالك كامل كتقول لي مدرسه عاد تجي وانا رفدا الهم غير ديك المدرسة، كيفاش يعني بني عيكون في المدرسة ما خصنيش يعني شبرت التنمر مع الوليدات، وتنعرف الوليدات الصغار الا مركبت لهم النفسية ديالهم راه كلشي مشى في الزيرو. خير ريان، كنشكروا. دابا شنو غادي نديروا ريان؟ دابا غنمشيو عند الطبيب ان شاء الله يا ربي. ورينا السنان ديالك. ها انتم مسكين ريان كان طاح الصراحة، ريان كان طاح. عاود ورينا شو عمل العملية، ورينا شو ديالها. عمل العملية، عمل العملية عن هادشي. معليش انت خير ريان راك راجل والرجال تيطيحوا عادي وكيتسخاو زوين وناضي. تبارك الله عليه رايح. دابا عرفتي غادي نديرو غنصايبو دوك السنينات كاملين، وماماك الحلم ديالها هو تشوفك انت، شوفك انت مصايب سنيناتك وما يضحك عليك حتى شي واحد. وكانت ديما كتقولها قدام العائلة، ديما كتقولها قدام اكرام وهذا، ولكن ما جابتهاش الوقيته ديالها. واش من الساعة تصايب سنانك؟ بغيتيهم يتصايبوا، بغيتيهم يكونوا زوينين، ما تخاف ما والو. ساعدني رجوله. كي جاتك المفاجاة اللي دارت لك اكرام، عطاتك اكرام واعرة، بوست راسها وبوست يديها. اكرام عمتو مرات خالو، يا عمتو مرات خالو وبحال ماما هيك عمتو والله. اي والله الله يخليك اليوم. دابا المهم غنتغداو شوية. ونطلعوا ديك الساعة عند الطبيب ان شاء الله، نشوفوا شنو غادي يدير. شوفوا شنو عتقولنا ياك. ويلي، عرفتي نورا ملي غتشوفوا. الا انا كنحلم لك، لا احسن حلم عندها، حلم ماشي غير امنية ولا حلم. كتقول لها اكرام انا بالي كامل مع ريان، المدرسة قربت وانا ما خصنيش يتنمروا لي على ولدي. تنعرف وليدات اليوم كيشوفوا الحاجة يبقاو يتنمروا عليك وهادي. عرفتي الحاجة اللي زوينة هو انك اليوم غادي تشوف الطبيبه، غدا غادي تكتسنى، غدا يكونوا مقادين. ان شاء الله. عرفتي ملي غتضحك كتكون عندك واحد الضحكة ديال دوك مشهورين، كيعجبوك انت كتضحك على صحابك. باش يشد فمها بخايف اصلا هو والله العظيم. ضحوكي. لا وضحوكي. هو لا والله لا ضحوكي. شي والله زوينة فيه صراحه. يبقى اجي ايا اجي عندي، يبقى يضحك ما يسوقش العالم. واخا كتكون ما تبقاش تضحك بالحرية ديالك، يقول لا لا انا كنضحك عادي. وكنقول لها ما تدخلوش انت هذيك الفكرة في راسك، خليه بالحرية ديالو يضحك. وهي مسكينه عقلها وقلبها معاه. ان شاء الله غيكون ريان beau gosse. صافي، غتشوفوا التبوغيصه ديال ريان غدا في الصباح ان شاء الله. هو كيشوف نورا ما خصهاش تشوف هاد الليلة كاع، كاين فين يبات، كاين فين يمشي، كاين. ان شاء الله يا ربي نشوفوا كل حاجه. صافي، المهم حنا نتغداو ديك الساعه. ونديرو كلشي. ياك؟ نجر له ونركب له. غنشوفوا ديك الساعه. دابا بعد تشوفوا ياك، نحضروا هذا الفيديو حنايا، نجمعوا حتى غدا ونعملوا فيه المفاجاة ونعملوا فيه كلشي. صافي على فهمتي؟ مولانا. باش هي ما تشوفش هذا الفيديو هذا وما غنحرقوا المرحلة، وديك الساعة نحرقوا المفاجاة. صافي على حنا مولانا. جبنا عنكم نشوفوا الطبيبة شنو عتقولنا، ولا قدنا مثلا نرجعوا غدا ولا يعني داكشي ساهل ودغيا. صافي تنشاركوا مع المتابعين ديالنا ان شاء الله، ان شاء الله. صافي عملنا الواجب وماشيين بحالنا ياك. عملنا الواجب وماشيين باش ان شاء الله من يكون الامور دازت بخير وعلى خير يتصل بنا الحسن وحفصة ان شاء الله ويجيبوا ريان. ديك الساعة حنا نكونوا مع نورا ان شاء الله. ايوا هذه هي الخطة اللي عملنا. غادي مزيان ان شاء الله. احنا جبرتونا عادي نمشيو بحالنا للدار، ريان دينا وماشي معنا ديناه، وحنايا ان شاء الله يا ربي غنمشيو عند اختي نورا باش ما يقولنا الحسن وحفصة راه صافي سالا، عادي يجيبوه هما باش يكونوا حنا في الدار باش نقوموا بالواجب. نورا والله ما عارفه شنو كاين. ان شاء الله بحال. هادشي ما كاين، خلي المتابعين ديالنا معنا ما يمشيو فين ان شاء الله، ولا لا يخطيكم علينا يا اغلى متابعين. هي جات، مرحبا بها الف مرحبا. دوزنا حوار طويل يا المتابعين، طويل طويل وعريض. وصل الوقت الحاسم صراحة الله. اليوم بغينا نفرحوا نورا بواحد الهديه، واحد الهدية متابعين اللي قلتوا لي دابا غوتت باقي ما شفتيش اني هنا. واحد الهدية متابعين اللي صراحة الله وريتو الحب ديالكم لاختي نورا، ونورا تستاهل كما قلت لكم في الفيديو، وتستاهل ما كثر ما كثر ما كثر ما كثر من هذا الشيء هذا. والله العظيم لكن نحس بحال شي بنوته ديالي ربيت على يدي نهار على نهار، والله العظيم المعزه ديالها والمحبة ديالها ربي اللي عالم ليها. والله يدوم هاد المحبة يا ربي يا الحبيب، والله يفرحها باش ما تمنات وتشوفوا وليداتها في اعلى مراتب ان شاء الله يا ربي، وتشوفها فيما تمناتو وتشوفوا وليداتها امين. ان شاء الله يا ربي. نورا كتضحكني، كتضحكني نورا، تقولي شي cadeau تسيب عليك. انا خاطري عليا والله والله الا احسن cadeau عني في الدنيا هذه هي العائلة اللي انا فزت منها واللي دايرين بيا، لا يخطي عليا لا من صغيرهم ولا من كبيرهم. والله يخلي لي خالتي تاج فوق الراس ولا اكرام. صراحة الله هزني على كفوف الراحة، وانا احسن cadeau عندي هما حدايا. هذه هي احسن حاجة يا المتابعين، وكنشكر المتابعين ديالنا كاملين اي كلمة قالوها في الحق ديالي لا يخطيكم، ما عرفت ما نقول. الله يرحمك. عرفناك دابا متتبعين عزيزه عليهم بزاف. صراحة بينوا الحب ديالهم ليك انت نورا، الله يكبر بهم. والله الا مع الفجر كنقرا الساعة انا قلت سبحان الله. خليها تقف انا يعني ماما طلعت. هاد الناس هادو كاملين انا نجيب غير الشن. هاد الناس كاملين كي هادي زعما الله يخطيكم عليا الحباب ديالي. الله يجازيكم الجنة، والله يجعلني دائما انا نكون خفيفة وظريفه على القلوب ديالكم، ودائما نكونوا في حسن الظن. الله يكبر بهم الحباب ديالنا. والله الا زعما الله يكبر بكم شني ما قلت. ايوا جبنا واحد الحاجة الصراحة، وانا خصني هاد ال cadeau هذا تكتشفوا بيده، نشوفها واش غتعرف واش هاد ال cadeau شنو هو بيده، نشوفها واش غتعرف ولا لا. بسم الله. ساره كتضحك لا لا تطيح. انا بيدي دابا فرحانة خصني نشوف ال cadeau. ياك توقف بحالي توقف معاك. مزيان مزيان، تستاهل. لا تا نورا. ياك ساره، تعالوا كاملين على نورا. زعما الناس تينا جيفتيها ماشي غطيتي لها عين. قلت لي بالي والو خالتي. الله يفرحك بعويناتك. امين يا ربي. الله. الله يحفظك ولا يخطيكم عليا. امين. شوف هاد ال cadeau شنو هي. خاصها تشوف لي فوسط منه. خيدي. لا ما تخشيش يدك. لا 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 نورا اختي الحبيبة ديالي. المهم هذا الشيء هذا كيبان لي هو ثوب، يعني ما عرفتش. من داخل دابا تينا كتقصص على داخل. انا كنقص زعما شنو داخل كاين زعما. يعني شي حاجة ثوب. يعني ما كتخشخش. المهم هادشي اللي خاص بحق شنو تما ما عرفتش الصراحة. الله اعلم شنو الله تما. يعلم، الله يعلم بالغيب. يعلم بالغيب الا الله، ونعم بالله اختي نورا. ما كاين. او صافي اختي نورا. شي ديال اكرام. لا تي نورا ما تزربش، قال لك اللي زربات. لا تي اختي نورا الحبيبة ديالي. نعم اختي. خليني نخشي يدي. عليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. اهلا لاله حفصة. نورا. كيف حالك؟ قال لك كاينه شي cadeau، شي مفاجاه. ياك انت اذا كتشوف. تستاهل لاله نورا. يا ربي يخليك الحبيبة ديالي، تستاهل الجنة اختي حفصة. مفاجاة. لا بان عليك الامان. ايوا الله يخليكم كي دوزتي دابا نهار خصك تقول لنا. دابا خصك تقول لنا شنو زعما يقدر تكون هذه المفاجاة. ما طاحت لك بالك حتى حاجة زعما، قول الصراحة. والله ما طاح في بالي والو، ولكن يقلب حرق لي راسي شنو فيها. قول الصراحة الله. حرقني شنو تما. الصراحة الله اختي نورا خفيفة، هاي عاجي نوروها لك. هذه يدك فيها دابا. خفيفة كتجات على رجلها. تعاودت باش تشوف رايي انا. وقال في الفيديو، قال غير ماما غتشوفني غتغوت. الله يعطيك الخير والله يخليك. صاحب امك. ما شاء الله جا ريان تبارك الله غزاله. شنو ريان كتقول للمتابعين، كتقول لماماك؟ غير غير ماشي مشكل. هضر. هضره واعرة. معاك هضره هضره شوف الاحساس ديالك عمتو شنو هو، عبر شوية. ايوا الاحساس ديالك. عجبك السنان؟ يا فني تبارك الله. ياك بصحتك الحبيبة ديالي. والله الا وجهك تبدل. تبارك الله. ايوا الله يعطيك الصحة الحبيبة ديالي، الله يخليكم. ايوا ديال المفاجاة. المفاجاة جاتك اختي المفاجاة. احسن مفاجاة يا صحتك كرام. اختي نورا، والله الا تستاهل كل خير. هذا راه ولدنا كامل الحمد لله. انا شفتك مكويه شوية عليه. والله تبارك الله. ما كنتمنى ان شاء الله. ان شاء الله. المدرسة ان شاء الله. الله ان شاء الله يا ربي. دابا ريان مسكين كان باش وقع راه كان déjà صورته اختي اكرام، كان طاح مسكين ومشاو له دوك السنان كاملين، كان هو عاودهم ماشي يعني كانوا سنان الحليب ما يمكنش يطلعوا. عملنا له عملية عليهم، يعني كنا متبعين واحد الطبيب عمل العملية وحيد له يعني السنة دخلت له في الجلد ديال اللحم وعرفت شحال الصعوبات تقول يعني. تبدلتي رايا. هضر هضر قول ماما. المراحل كاملين كنت شاركت مع والماما؟ المتابعين. والبابا. بابا. مدرسه خصني نجي مدرسه يكون عامل سنان مدرسه. عرفتي الدراري مع بعضياتهم كيبقاو واحد. والله الا تينا عارفه يعني التنمر ديال الدراري الصغار والمرحلة داز منا في النهاية ديال العام، ما خصنيش يجي العام جديد عاوتاني وعاود. ريتاش فرحانة. قلتي والو لماماك؟ جاك خوك جاك. قلتي لماماك شي حاجة ولا لا؟ وعدتينا؟ مأكدة؟ ما قلت لك والو؟ لا ما قلت لك والو. برافو ليك، راسه وسالم مستوى ما تقول والو لماماك. لا هي كتقول لي جنة ريتك كتحافظ على الازرار، كتقول كيف جاك ريان؟ جاك واعر ياك؟ جاوب مزيان. كنت واحد الناس قرا مزيان. ضروري. صافي. لا كيقرا مزيان الحمد لله ويزيد ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي مازال ان شاء الله صايب. ان شاء الله يا ربي. الله يخليكم نتوما وليداتكم وتشوفوا في اعلى المراتب. صراحة الله ملي كتكون شي حاجة خصوصا وليداتك ان شاء الله، صراحة الله كتلقى معنا معنا الحمد لله. كيف ما قلت لكم المتابعين ناس شي حاجة يعني خصوصا وليداتك كتلقى نقصه في القلب ديالك. والله بحال هكا يجي جلسي في الزناقي صافي. ورايا كان كيعاني من هذا المشكل، كي كيجي يضحك كيبقى كيما كيضحك كيبقى يعمل الدموع هكذا، هو الساعة كيبقى يشوف دموع. كنبقى نشوف فيه كنقول يا ربي فوقاش يجي الوقت ونعدل له السنية ديالو وحتى انا نفرح به. يعني سبحان الله الام الفرحة ديالها هي تشوف ولادها في اعلى المراتب، تشوفهم مزيانين وفرحانين، بحال قال لك انسان كيدمر عليهم وكيتعب غير عليهم وكيربيهم باش يشوفهم احسن، يعني في احسن تربيه. الله يخليهم، الله يجعلهم ذرية صالحه ان شاء الله. كما كتقول الله يخليك اختي اكرام الصراحة الصراحة. توسعوا عليك المتابعين بزاف، خاصة ماشي عادية. الله يحفظهم. واقع المفاجاة ان شاء الله تكون كبيرة ان شاء صافي الله. اكرام شي مفاجأة ديال، شي مفاجأة نورا ديال كنفرح بزاف ريان. راسي كيحرقوني. لا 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 يحقق ان شاء الله مفاجأة ديال ريان خمسة ان شاء الله يا ربي، مفاجأة في الدار. ان شاء الله. لا لا ما نقولوش، ما نقولوش. هذا التشويق قريته. ان شاء الله. ايوا الله يحفظهم. تقول انا من دابا تكون مفاجاة حنا كنعملوا لها نورا تستاهل كل خير، الله يعمرها. كتفرح واحد الفرحة، كتفرح من قلبها. الا كتفرح بينا واحد الفرحة ملي كنجيو عند اكرام عرفت كديرنا هكا هكا. لا كنحس بحال خوتنا ماشي عندنا قسما بالله، ما كنحسش العائلة كاملة، العريسه يا ودي. ايمان والله القاسم. كاملين والله كاملين العظيم كاملين الله والله يعمرها يعمرها. يوسف عاوتاني كنشوف محسن عندكم كتكبروا عربي بينا. اسماعيل كلهم الدراري الله يعمرها. ربي يخليك يا الله الله يخلينا دائما يد وحده. تستاهل اختي نورا اكثر اكثر، حتى هذا راه ولدي اختي نورا، وربي اللي شاهد وتينا بيدك كنحس بك قطعه من قلبي والله العظيم. تينا كذلك راه الله ديالك ربي اللي تينا عالم بيها. كتكملني وانا كنكملك. اكرام في الغياب ديال نورا. نقول لها راه نورا هي هادشي ما كاين. ايوا صراحة نهار كبير اختي دريس والله إلا نهار كبير هذا. المرضى. نهار كبير سنة هذا، والله إلا نهار كبير بالله. قلت لها ديما، قلت لها ما جبتيش نورا، قالت لي ما نقدرش، ضروري واحد فينا خصو يحضر. والله الا كتقول اكرام نورا ولا غابت نورا خصني نكون انا. كتبقى هي بحال اللي بقيت انا والله العظيم. ايوا انا الله يخلينا بعضياتنا يا ربي. الحمد لله. نورا اللي ما كنتش ديتها لحسن اسماعيل وكتسطيت عليها، ياك. كتسطيت عليها ما كنتش ديتها لاسماعيل محمد. هذا نورا والله الا تيشكرك نورا في الغيبية. ربي يخليك، ربي يخليك، امين. الله يحفظكم. والله العظيم كنقول له في ميشو شي واحد كنقول له حتى وحده ما تحلى لي من غير نورا، صافي هي اللي معمره لي العينين بجوج. والله العظيم دايما كيقولها. صراحة أقسم بالله الله، كيقول أنا الحمد لله انا مرضي الوالدين اللي ديت نورا. عملت ريض والديه والحمد لله، كان داكشي يعني في المتعة. الحمد لله ونعمه عائلة ونعمه ناس لا والديها اب ديالها الله يرحمه ولا الام ديالها ولا خوتها، الله يعمرها سلعه والله العظيم صراحة الله. عزيزه عليا. وربي قال الطيبون للطيبات، الحمد لله يا ربي يا الحبيب. تلاقيت جوج مرات معاها. الحكم صافي. تلاقيت جوج مرات معاك هنا يا عزيزه عليا الصراحة. بلا ما تحشموا نورا بزاف ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. الله براسكم مع السلامة. يلا. الله يحفظكم جميعا. برافو ليك.